مالك على كاتل اللمبة دي؟ بدور انوم. تنوم شنو هذا ما شايف لنا بقرة؟ بتقرا مالك ممتحن؟ يا زول مليوه، خلي الليلة دي تعدي على خير. يا زول كان بدور تقرا امشي اوضتك هناك، دي محل راحتي انا. انا عوضتي ما فيها لمبة. دي مشكلتك يا اخوي، ما مشكلتي انا. والله صراحة الموضوع ده بقى فيه قصد. يا زول هون. يا زول ما تختاني. ما بختك ده. تختاني. ما والله علي ما بسر. علي اللي ما ايش يا سيدي؟ بتدوروا تخطوا الرقاب؟ والله احسن لكم تتفكوا قبل ما زغرة تلم فيكم الرجال. اسمعوا هنا، الحصل ده يتكرر تاني والله اسوي فيكم سواء اسمع بها القريب والبعيد. انت يا زول كمان ده شنو يعني؟ يعني بتهددينا يعني كمان جابت لها تهديد؟ ايوه والله يلم فيكم يدعيض من طرف وما افككم الا حمار الوادي يهنك. يا فضيل عليك الله كله الا العيض. العض اهم شيء، العض اهم شيء. جر جر العض. انت انت فيك عض، انا ما فيني كدنا جر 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 جر.